وليش احنا ما احنا قادرين نخلص من المراحل اللي بنمر فيها في نادي الاتحاد؟ يعني انا لما جاء موضوع انه الاستثمار حيستثمر في 4 أندية والصندوق الاستثماري ومن ذا الكلام، قلنا الحمد لله خلاص المواضيع حتكون متساوية. حتى وقتها طلعت في بث وقلت يا اخي الهلال حيتأثر واكثر نادي حيتأثر من ذا الموضوع، انه ايش؟ انه احنا الاتحاد والاهلي والنصر حيكون عندهم استقرار اداري بسبب الصندوق ومن ذا الكلام. لكن اللي صار حاليا انه المرة الحالي يطلع ويقول لك احنا طلبنا في البداية، هم قالوا صفقة واحدة، بعدين قالوا صفقتين، بعدين قالوا 3، واحنا طلبنا 3 أو 4. بعدين قال انه شفنا الأندية كلها وقعت 8 محترفين، فقلنا لهم قالوا لا خلصتوا ميزانيتكم. فاحنا ما احنا قادرين نخلص. طبعا في تصاريح كثير لأنمار الحالي. طب يا أنمار ليش ما قلت ذا الكلام لما كان الجمهور يطالبك في بداية الفترة الصيفية؟ ليش ما قلت ذا الكلام وقتها؟ ليش هجمت الجمهور وسبت الموضوع ده؟ صح انك قلت ليس كل ما يعلم يقال، لكن يمكن دحين انت اللي حفزك انه الاستاذ سعد اللذيذ طلع وقال ذا الكلام وانه في شفافية. فاحنا ما احنا حنخلص من مواضيع النفسية هذه، المشاكل اللي بتجينا كل فترة. يعني احنا قلنا خلاص، انا دحين التصريح دي تخليني ارجع اشك، طب مين صح مين غلط؟ اكيد الاستاذ سعد اللذيذ حيرد، خلينا نشوف، نبغى نسمع رده، احنا نبغى نفهم ايش فيه وبس. ان شاء الله نفتك من ذي الامور خلاص، لان احنا طفشنا اصلا من ذي الامور.